مش جيني بجسم، مش جيني بجيلي ولا منش صف الغنى بتاعي كل الجيل مش بتاع فاير فلاح ما ميدا لا يا لا يا جاري لا ترد عليا جاي بالاخبار كيما كاينا جاي ابنك ونا عيني حيا هواياك جمع اللي قعيودا لا يصلوا لا يخافوا ربي يا زيك من غادرة الجايرة ويا الملح راو يهبيها بيا ويا وينها مخرجوا لاثنينا ألا يا اثنين وخالفنا لبسة. تاريخ هذه الفنانة مرذوم في بحر غامق يستنى همسة كلمة عرس بالقصابة اللي راح ما بقالو يولي بقار حدا ما زالت قادرة تغني. حجيت وجيت النهار اللي جيت 7 أيام في 7 أيام الذبايح والخيرات وحباب كيما الوجوه إيه. من خطرة خلاف رحت لفرنسا نلقى هذه اسمها حدا حدا الصغيرة تغني لقيتها كيما هكا تغني هي شافتني وهي حشت روحها حشمت قلت لها غني على روحك بنتي غني تي حد الصغيرة أنا حد الكبيرة صديت على خليتها بدل حتى نركب صفيرة حتى نرجع يا حماس في السبعينات صراحة هي بنت باش إبراهيم خلاص صراحة وين راحت فرنسا راحت بكري هي إبراهيم هذا ماهوش صحيح بقر حدا ما ماتتش ماهيش في فرنسا تتنعم ماهيش عايشة في قصر مفرش بالمال. المرأة تعيش اليوم في بيت وكوزينة الشمس تهرب منها. هذه الحاجة جل الوقت السلنا اسمعي قولي لنا الغناية تعمر بن شريف والحاج مبارك قولي له جندي خويا ما تعديش على الغرقة جندي خويا ما تعديش على الغرقة جندي خويا ما تعديش على الغرقة شوفك فرنسا تحكمك بالغدرة يعني كي يشوفك يزيد القلب نتاعي يوحش يسر من الناس مساكن اللي قاعدة تضرب في المجاهدين العسكر يضرب المجاهدين هون ونزارت وفرحين نهار لي دينا الإعلام الدنيا من هنايا نغني ونحط ونزغرت اسمع اسمع يا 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 نقلب حجرك يا أمي ما يا ذهبت علي يا ولدي يا ذهبت والله ذهبت علي يا أخونا القديم يا سفا أجمل بوخ قدها البطاطا ربي العالمين.